ودابا بغيتو تعرفوني انا فين تنتواجد؟ انا حالا اليوم انايا في مدينة الرباط، عاصمة الانوار، عاصمة الثقافة الافريقيه. بغيتو تعرفوني شنو كندير هنا في الرباط؟ ما تسكيبيوش الفيديو ويلا معايا. السلام عليكم، واش الدراري واش الدريات، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد او plan جديد. وقبل ما نبداو هذا الفيديو هذا، ما تنساوش تابوناو عندنا في la chaîne وتبارطاجيو la vidéo مع اصحابكم. وقبل ما نبداو هذا الفيديو هذا، جيت باش نقول لكم الدراري شكرا بزاف بزاف من القلب القلب على التفاعل ديالكم في الفيديو ديال الوثائقي ديال ولد الشعب مشى يقلب على خدمة في اكبر سوق مركزي بمدينة سلا. اليوم انا حاليا كنتواجد في مدينة الرباط وغادي نمشي عاوتاني ندير double chance ديالي ونمشي نقلب على خدمه، ولكن هاد المرة غادي يكون فيديو اللي مختلف على الفيديو الاولاني، شي حاجة اللي top فوق top، ويلا معايا. ايوا دابا الدراري والدريات، كيف العادة لقيتوني دابا انا وصلت الرباط وهاز السيفيات ديالي وغادي نمشي نشقى على راسي وغنقلب على خدمه. هانتوما نبارطاجي معكم الاجواء، هانتوما احنا دابا راه غاديين. ايوا يلا معايا الدراري. ايوا دابا الدراري، عرفتوني دابا انا فين كنتواجد؟ كنتواجد في الرباط حاليا. ايوا يلا معايا دابا الدراري. دابا الدراري، انايا كيف العادة لقيتوني وصلت الرباط ودابا انا كنتواجد في المول، ها السيفيات، اللعيبات. دابا حنا راه ما مسوقينش لهاد العالم هذا. ايوا الخوت، دابا كيف العادة لقيتوني باقي تنقلب على خدمة في المول هنايا، ولكن الخوت جاتني صعيبة باش انني نبدا نصور لكم ونبارطاجي معكم الاجواء، لحقاش ما عنديش الحق اي حاجة نصورها. انا غادي نبارطاجي معكم غير l'expérience كيفاش مشيت. ها نتوما الاجواء، انا دابا راه في المول، ها نتوما الدراري، اللعيبات، هادشي اللي كاين الخوت، سكيبيوش. ايوا دابا الخوت، دابا رحنا غاديين، هانتوما طالع دابا في l'ascenseur، الحياة السعيده، ما مسوقينش العالم الدراري. المهم الخوت، بغينا نقلبوا على خدمة حنايا، ما خاسرين والو. هذا هو ال message من هذا الفيديو هذا، والسلام عليكم. غادي نحاول نبارطاجي على داكشي اللي قديت. يلا الخوت. الخوت، كيف العادة لقيتوني دابا راني دخلت لهاد المكازا هذه، عجبوني الحوايج اللي فيها، ولكن dommage الخوت، dommage الخوت، ساعة ما عنديش انا قميجه، ما عنديش فلوس باش نشري، ما عنديش فلوس باش نشري العالم هذا، ما عنديش. ولكن الاخوان ما عندك ما دير الخوت، هذه هي الحياه، هذه هي الحياه، خصك تصبر، خصك تقاتل الخوت، خصك تخدم على راسك، تدفع السيفيات باش ما كان الخوت. ايوا الخوت، كيف العادة لقيتوني عاد خرجت من المول وباقي كنقلب على خدمه، كنحط السيفيات ديالي وكنقلب. ودابا انا حاليا كنتواجد في واحد المطعم اللي في مدينة الرباط، بلا ما نقول الاسم ديالو باش ما نديروش اشهار. ودابا غادي ندخل وغنطلب زهري ونشوف واش انني غنقدر نخدم، واش غنتوفق، غندفع ال CV ديالي ونشوف راسي واش غادي نتوفق ولا لا. هادشي اللي كاين اخوتي، ويلا معايا في هذا الفيديو. ايوا الخوت، اش غادي نقول لكم؟ غادي نوقف نستريح، عييت. هنا غادي تكون la fin de la vidéo. عجبكم الفيديو ديروا like، abonnez، وبارطاجيو الفيديو مع صحابكم. وصراحة حاولت انني نبارطاجي على داكشي اللي قديت، لحقاش احترمت بزاف ديال القواعد ديال التصوير، ما خصنيش نبين بنادم وشحال من حاجه. ايوا دابا الدراري والدريات، عييت، دابا غادي نجلس، ما بقى ما يتقال لكم. غادي نقول لكم اخر كلمه، نتلاقاو في الفيديو الجاي والسلام عليكم.